السلام عليكم. اليوم عندنا صابلي سنيوة من قناة حلويات إليانا، إليانا غاتو. في الصحن تاعك لوحي زوج بيضات بحرارة المطبخ، نص كاس سكر عادي، vanille وقرصة ملح، اضربيهم مليح بال batteur، ومن بعد زيدي كاس غير ربع تاع زيت وخلطيهم مليح مليح بال batteur ثاني، ومن بعد لوحي زوج مغارف كبار bombé تاع noix de coco، وزوج مغارف كبار ثاني bombé تاع كاكاو، مع ربع كاس تاع ما فيه مغرفة صغيرة تاع نسكافيه ذوبيها فيه ولوحيه، خلطي bien بال batteur، ومن بعد زيدي كاس فرينة تعود مغربلة اكيد مع paquet تاع خميرة وخلطي bien، ومن بعد زيدي كاس فرينة واحد اخر وخلطيها مليح بال fouet، ومن بعد فرغيها في السنيوة تاعك. تتكون لك عجينة تكون مطلوقة، ماهيش عجينة متماسكة، تكون تتلصق في اليد. شغل سويها، ادهني يدك بالزيت وسويها bien، واستعيني ب spatule اذا ما ساعدتكش. السنيوة اللي حطيت فيها قياسها 30 على 24، يا اما تحطي ورقة طهي يا اما تدهنيها بالمارغرين وترشيها بالفارينة. دخليها ال four على 180 ولا 170 درجة، خليها تطيب من التحت حتى تطلع bien وتنشف، ومن بعد ديري لها تحميره خفيفة تاع 2 دقائق من الفوق وخرجيها. بعد ما تبرد ذوبي 200 غرام شوكولا بالحليب، زيدي لها 3 مغارف كبار زيت، خلطي bien، ومن بعد لوحيها على الوجه وزيني كيما تحبي. انا كان عندي كاوكاو محمص ومرحي زينت بيه. طريقة التقطيع ولا الحجم يرجع ليك، حبيتيها كاريات مستطيلات، الحجم اللي حبيتي قطعيها. الصابلي هذا جا بزاف خفيف وبنين وحاجة سريعة. يعطيك الصحة صاحبة الوصفة. نتلاقاو في فيديو أخرى بإذن الله.